هو يقول لك المغرب هادو ماهوش عندهم السنان. قسما عظما يا اسعد، لو كان تشوف احنا في الجزائر والله ما هو السنان كاينين. على جال الماء راه يخرج لنا قهوة حليب، الماء اللي رانا نشربوه راه يخرج قهوة حليب معمر بالرمله هذه. كيف حبيت يكون عندنا سنان؟ ثاني حاجة، هو يقول لك المخدرات. يا ودي على بالك، ما حبش حبس حتى تكمل، دوك تموت. معليش. الله يهديك، انا جاي جاي جاي. كمل. دوك يقول لك هذا يتكلم. لا، ايش في الماء؟ الماء ديالكم اسود ولا كيف ماله؟ يا ودي يخرج قهوي، والله غير تقول قهوة وحليب. لا حول ولا مانيش عارف منين يجيبوا الماء هذا، ويجيبوه من الموزمبيق ولا من بوركينا فاسو، والله ماني عارف منين جاي الماء هذا اللي رانا نشربوا فيه. يا ودي حتى السودود تاع الماء ماهوش عندنا. معليش، هو يحكي لك على المخدرات. لازم تعرف اخي اسعد ان هذا والله غير ضارب حبه ليريكا périmée، معناتها باللغة العربية قرص مهلوس منتهي الصلاحية او منتهي الصلاحية، فيه تاريخ منتهي خلاص. هذا هو جيه ال dose fois deux، الناس راهم تجيهم ال dose une fois، هذا على زوج يتبخلط ليه الراس. معليش، تحكوا على العباد اللي راهي القراية راهي عندنا باطل، وحنا في الجزائر ماناش الاطفال تاعنا ماهمش يخدموا، بصح لما يكبروا راهم يسرقوا. لو كان تسقسي دوك جميع ايش حكاية الدول. السرقة يا عندكم يا اخي؟ يعني الجزائري مثلا يستعيب انه يشتغل انه يمسح حذاء او شيء، لكن يستمتع بالسرقة. ايش حكايتها في التراث عندكم؟ هي عندنا السرقة حلال، والله غير حلال. اتق الله، اكيد حلال. انا نعرف في الدين تاعنا السارق تقطع يده. ايوه. احنا عندنا السارق تطول يده او تزيد الطول، كل ما يسرق يزيد تطول، ماهوش يحبس. والله احنا خلاص، احنا تعرف الخوارزمية هذه تاع العالم والله غير قلبناها او رجعناها راسا على عقب. الله يهديك يا رب. كمل يا اخي، كمل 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 كمل. والله ويقول لك احنا لاباس بينا، والله غير احنا لاباس بينا الحمد لله يا ربي. ايه على بالك الانسان عندنا في الجزائر لما تصرى له حاجة في عينه، والله كما راهم المستشفيات اخي العزيز تاع تونس ما رانا نكونوا نشوفوا مليح. دوك هذا اللي راهو يشوف دوك في الهاتف تاعه، لو كان ماهوش راح صرات له حاجة في عينه وراح شافه الطبيب تاع تونس، والله ما هو يشوفك مليح.